لنقوم بإعادة كتابة الكود بحيث إني أستخدم signal. فخلينا نعدل هنا فنقول signal s1 من نوع integer وتاخذ initial value بتساوي 0. الكنترول دي بكرر لي السطر، ديت هنخليها 10، ديت 2. في البروسيس دي بزود قيمة ال S1 في هنا نستخدم مع عملية الأسايمنت الأرو نوتيشن، كل السيجنال بنستخدم معها الأرو نوتيشن لعملية الإسناد. ف S1 بزوده بواحد سيمي كولون، S2 بزوده أو بنقصه بواحد S2 minus 1 وبنتظر 10 نانو سكند. السيجنال ما يتم تحديثه إلا إذا تمت عملية انتظار، إذا كان وجدت هناك عملية انتظار waiting يتم تحديث السيجنال. فخلنا نعمل بروسيس أخرى، بروسيس وضع فيها السيجنال 1 and signal 2. فلما يتم تحديث هذا السيجنال بيخرج البروسيس ديت من حالة السليب إلى حالة الرن وينفذ الأوامر اللي داخلها. and process وليكن طبعا بالداخل هنا عبارة عن if statement. إذا كان S1 أكبر من S2 إذا أطبع report S1 is greater أو larger semicolon. else if S1 أصغر من S2 إذا report S2 is larger. else الحالة الأخيرة اللي هي إنه بتساوي، فممكن أكتبها ب else أو أكتبها if S1 equal S2. في ال PHP بكتب 1 equal، دي تعني مقارنة، بما إنه ما في خيار غيرها يعني في هذا الاحتمال الأخير فنكتب هنا else report they are equal. هذه كل الاحتمالات اللي فما يتم مناداة أو تطبيق الستيتمنت هذه إلا إذا تغير أحد ال S1 أو أحد السيجنالز اللي موجودة هنا في الليست. فنسمي التكنيك ده is sensitivity list. أوكي، حفظنا. نختار plugin execute أول حاجة analyze يليها execute elaborate and run. نلاحظ هنا S2 is larger then they are equal, S1 is larger and so on. ألاحظ هنا في النانو سكند 40 صاروا متساويين.